منو؟ خفى هالصوت. لا هلا ولا مرحبا، انا عمه انا. تفضل يمه، شرايد؟ تردون غاز؟ شو القضية عمه؟ نسيتي انا خطيب بنتك حنان. انت خطيب بنتي حنان؟ لا انا موبايل حنان. شو القضية عمه؟ نسيتيني انا خطيب بنتك. ادري بيك خطيب بنتي حنان، شكو جاي؟ والله خابرتني حنان قالت عندي شوية لبخ بالبيتوني. صدق كذي غير جاي اشوفها. شو تشوف منها عمي؟ انت مو قبل شهرين جيت؟ يعني شنو اروح؟ تعال طب تعال. هلاو، هاي امتى جيت؟ ولو انا زعلانة عليك. لا تقولي له زعلانة، اذا مضوجش طقيه. شو القضية عمه بنقالي؟ وين صار لك اسبوعين ما جاي؟ والله انا هواي اشتاقيت لك. انا لو بيدي يومية اجي، بس اخذ الحيايه. تقصد؟ الله يسلمك عمتي، شلونك؟ متغدي؟ اي طبعا متغدي وشارب شاي ومبين عليه ما عطشان. اقولك عمتي ليش ما ترميني احسن؟ شو انت مدخله من جيت لهسه؟ زين خليني اجيب لك عصير وكيك. لا اكو حلاوة ابوك جابها وما حد كلاها. شو القضية عمه؟ بدي السحر انا، شنو جايبي لي حلاوة؟ يا بقلاص ماي كافي. وشلك بالماي؟ ماكل اسبوع؟ اوه ما لازم، كل شيء ما اريد، كل شيء ما اريد. هاي امك ايش قد يابسة. لا ترى ماما تشاقى وياك، لا تزعل منها. لا بالعكس انا ما ازعل منها، انا اكرهها. يلا okay راح اجيب لك عصير وكيك وماي. استريح، ليش واقف؟ مو خاف القنفه توجعك. اقعد. اقول لك انت لازم تهم روحك شوية وتعرس بسرعة، ترى الخطوبة اذا طول تصير مو حلوة. والله عم الخطوبة حلوة لو ما انت. يعني اقصد انا جاي اجهز. حجزت القاعة اللي راح تعرس بيها؟ لا احنا قررنا العرس نسوي بالبيت. لا عيني لا، انا بنتي ما تتزوج الا بقاعه. ادري هو مؤتمر صحفي هو عرس. عمي الزواج حالاته من يصير بين الاهل والحبايب. لا احنا ما متفقين على هاي الخطة. على كيفك يا جوارديولا، يا خطه هاي ما متفقين عليها، العرس بمكان ما يصير بالقاعه راح يصير بالبيت. عمه بيتكم صغير، وين يكفي الناس اللي راح تجيكم؟ تفضل هذا الكيك والعصير. هاي ايش دعوه عصير وكيك وماي؟ يا برجعيهن كلهن، خلي بس الصينية اشتم بيها. تعال سمعي خطيبك يريد يسوي العرس بالبيت. صدق والله هذا احلى خبر سمعته منك. فقر مثل عمامك. ولك بقاعة ونروح كاشخين وش حالاتنا بالبيت شنو؟ حنان انا جبت لك هديه. وشنو جبت بالله؟ طخم ذهب، حزام ذهب؟ شو القضية؟ خاطب هيفا وهبي. ماما شنو هالحكي؟ ش ما تكون الهدية من خطيبي هي روعه. جبت لك دبدوب. الله يخبل. جاب لها دبدوب، شوف الحظ. لا والمصيبة كاتب عليه I love you. كاش اكتب عليه فحص مؤقت، هو هيك يكتبون على الدبابة. ماما دي شوفي الدبدوب شلون حلو. هسه عوفي الدوب وخلي نفتهم من خطيبك. سولف لي، اجرت بيت؟ لا عمه انا حصلت شقه ايجارها مناسب، بس شنو طابق ثالث. وبيها مصعد؟ لا عمه ماكو مصعد. جا شلون تريد بنتي تصعد وتنزل درج؟ لا عمه راح اجر لها نسر تصعد على ظهره، يصعدها وينزلها. يا ماما شنو السالفة طولتيها؟ شكو بيها دا اصعد وانزل؟ شوف حظي، انا ادافع لها وهي تعاندني. المهم جبت لكم خدامه. شنو خدامه؟ طبعا خدامه تجي تشتغل. كا انت تريد بنتي تشتغل؟ بنتي لا تطبخ ولا تكنس ولا تمسح ولا تغسل هدوم ولا تخبز. شاش القضية؟ متزوجها تطقطق لصابيعي. هذا شلون حكي؟ هسه انت امها المفروض تعلميها شلون تصير ام بيت، شلون تدير بالها على رجلها وعلى بيتها، مو قاعدة وتشرطين علي وحاطه لك شروط تكسر الظهر. شو مزوجتني؟ ميسي؟